كان أول من دعم الرئيس السوري أحمد الشرع إنه الرئيس التركي رجب طيب أردوغان، والذي توجه برسالة مباشرة حملت إنذارا لخصوم الشرع في الداخل السوري والخارج. تحذير شديد اللهجة من الرئيس التركي بشأن ما يحدث في سوريا من توترات، وكشف عن أن فلول بشار الأسد يحاولون خلق أزمات متكررة للإدارة الجديدة في سوريا والتي يترأسها أحمد الشرع الآن. لكن رجب طيب أردوغان ذكر أن أي استهداف لحرية الشعب السوري واستقرار الإدارة الجديدة في سوريا ووحدة الأراضي فلن تسمح تركيا بذلك، وستقف جنبا إلى جنب مع الشعب السوري في مواجهته.